السلام عليكم خاوتنا، رانا هنا في حي 1400 دويره. ليك يا اخو، انت حبيت نحي لي براكه للكراج، كيف ربي يبارك يا ليك ليك يا انت حبيت نحي لي براكه، كيما نقولوا براكه، حبيت نحي لي بوتيكا. هام لك حوان خرجوا فيهم الزيكوات. ليك خاوتنا، ليك دايرهم ديكيات. كاين هنا السيام، هاوليك السيام، هاوليك السيام منا، وكاين اللي يسيرهم من الفوق، تسمى اللي يتلفلو راك فاهم، يجي ينظف هنايا. كاشيات، الزطلال، اللصقه، الغبره، كان كلش هنا. ها لك يا علاش مخليهم ديكيات هنايا وانت تنحي لي حوينيتها يا اخو؟ طاب ناس ترزق فيها تنحيها. ليك يا كاين partie منا هنايا وكاين partie من الفوق. ليك خرج فيهم الزيكو، بيبان داوهم. تلف خصو صباط ولا راه ينحي باب ويروح يجري يا اخو مول الحديد يبيعه. ليك يا كاين قريب واحد 50 يا اخو، 50 هنا و50 من الفوق، كاين واحد 40 من هنا. علاش يا اخو انت هادو الحوانت على ما تعطينيش نخدم فيهم انا؟ يا اخي راهم عندهم 10 سنين هما هكذايا. بارطاجيو لنا خاوتنا الفيديو، يطلع رئيس بلديه، رئيس دائره، كاع يتحاسبوا يا اخو. هاملك شي اعطيني، عندي 70 مليون ولا نخدم فيها حانوت، ما نحرقش انايا. هاوليك بحر يا supérette. ليك يا خوتنا، بارطاجيونا عن باباكم.